أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. إن العزة لله. إن العزة لله. إن العزة لله جميعا. هو السميع